واش عمرك فكرتي على ان الليل والنهار كيتبدلوا بهاد الدقة، وكيفاش القرآن كشف لنا سر هاد الظاهرة قبل أكثر من 1400 سنة؟ المدة طويلة كانوا الناس كيظنوا بأن الأرض واقفة والشمس هي اللي كتدور عليها، ولكن في العصر الحديث العلماء اكتشفوا بأن الأرض هي اللي كتدور على راسها، وهذا الشيء هو السبب في تعاقب الليل والنهار. ودابا اسمع معايا هاد الآية العجيبة: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. كتعني حركة مستمرة ومنظمة في مسارات مضبوطة، وهذا الشيء هو اللي وصلوا ليه العلماء دابا. الشمس، القمر، الأرض كاملين كيدوروا في واحد النظام اللي هو محكم ودقيق. واش كنتي عارف بأن القرآن ذكر هذه الظاهرة الكونية منذ قرون؟ بارطاجي هذا الفيديو مع الناس.